مرحبا حبايب قلبي، رجعت لكم بملخص الحلقة الثانية من مسلسلنا الجميل. الحلقة الأولى بتنتهي على مشهد قوي جدا لما سون بتفاجئ الأمير بطلب جواز صريح، وقبل ما نعرف رده الأحداث بترجع بينا للماضي أيام المدرسة، ومن هنا بنبدأ نفهم طبيعة العلاقة. في فلاش باك بنشوف مسابقة بين فريقين، فريق فيه إيان وفريق تاني فيه سون ومعها مين اللي بقى بعد كده رئيس الوزراء. أثناء المنافسة واحد من فريق إيان بيغلط في سون وبيتكلم عنها بطريقة وحشة، وبيبان بوضوح إنه بيكون لها كره كبير، لكن المفاجأة إن إيان بيتدخل فورا وبيزعق له قدام الكل لدرجة إن الشاب ده بيخاف منه جدا، ووقتها بنعرف إن اسمه راي. المشهد ده بيأكد أن إيان من صغره كانت شخصيته قوية ومسيطرة، واللي حواليه بيعملوا له ألف حساب. بعد كده بنروح لمنصة التحكيم ونلاقي مدير المدرسة قاعد جنب ملك البلد اللي هو والد إيان. المدير بيشرح للملك أن إيان بنفسه طلب نصيحة تدريب على الرماية تبقى مفتوحة لكل الطلاب، وده بيخلينا نفهم أنه كان عايز بيدي فرصة لسون إنها تتدرب براحتها. المنافسة بتبدأ وسون وإيان بيشاركوا في الرماية، الاتنين بيقدموا أداء كويس، لكن في النهاية إيان بيحقق نقاط أعلى منها. سون بتضايق شوي، لكن مين بيحاول يطمنها ويقول لها إنها لسه في جولة تانية، يعني الفرصة لسه قدامها. نرجع للحاضر، المشهد اللي طلبت فيه سونغ الجواز. إيان بيضحك بسخرية ويفضل يبص لها شوي من غير ما يرد، وبعدها يسألها بكل هدوء إيه مميزاتك اللي تخليني أوافق. سونغ بتستغرب إنهم ما تفاجأش من طلبها، بتفسر ده إن أكيد في بنات كتير بيعرضوا عليه الجواز، وهو فعلا بيأكد كلامها بثقة وبيقول لها إن في آخر يومين بس جاله عروض كتير، وبيشاور لها على الهدايا اللي حواليه. الكلام ده بيضايق سونغ من غرورها، لكنه بيصر إنها ترد عليه وتقول مميزاتها. في الأول بتسكت شوي وبعدين بتبدأ تعدد عندها فلوس كتير ومن عيلة كبيرة وشخصيتها قوية ومش بتخاف من كلام الناس، كمان ناجحة في شغلها. بتكمل عرضها بطريقة عملية جدا، تقول إنها مستعدة تتحمل أي انتقادات خلال فترة الجواز. إيان بيطلب منها تكمل، فتقول بثقة إنها كمان جميلة. ساعتها بيضحك تاني ويسألها لو في حاجة تانية، وده بيخليها تتضايق من ردة فعله. في نفس الوقت بنشوف الشغالة ريوم واقفة برا بتحاول تتنصت على كلامهم، لكن هيون بيمسكها ويسألها بتعمل ايه. بتتوتر وتقول انها كانت جايبة مشروبات فياخدها منها ويدخل. في القصر بنشوف شخصية تانية مهمة، ديون، وهي بتستقبل بنت جميلة جدا ونعرف انها العروسة اللي اختارتها للأمير، وده بيفتح باب لصراع جديد. على الجانب التاني في شركة سونغ، المساعدة بتكون قلقانة عليها، لكن بتتفاجأ لما سونغ بترجع وهي مبسوطة جدا. لما بتسألها عن اللي حصل، سونغ بتقول بكل سعادة انه رفضها. المساعدة بتنصدم وبتبدأ تشك في سونغ انها فقدت عقلها، وبنرجع للمشهد اللي رفض فيه إيان عرضها، وبيقول لها انه مش بيدور على الفلوس او الشكل، لكنه بيدور على الحب، وبيأكد انه لو حيتجوز حيكون علشان بيحب فعلا. الكلام ده مش بيدخل دماغ سونغ. بنشوف إيان مع مساعده اللي بيستغرب طريقته مع سونغ لأنه شايف إنه كان ممكن يرفضها بأسلوب أهدى من كده، لكن إيان بيضحك وبيبان إنه مخبي حاجة وبيفكر في خطة معينة. بعدها مساعدة سونغ بتقترح عليه الدور على حد تاني وتتجوزها بدل الأمير، لكن سونغ بترفض تماما، وده بيوضح إنها لسه متمسكة بفكرتها. ومن ناحية تانية بنشوف ديون ومساعدتها مستغربة إنها بتدور على عروسة جديدة للأمير رغم أن كيم كانت عجباها كتير، لكن ديون بتوضح إنه مش فارق معاها مين، المهم إن الأمير يتجوز وخلاص. بعدها بتطلع صورة سونغ وبتطلب منها تقابلها، وده بيدل إن سونغ دخلت في دايرة اهتمامها. بنروح لمكتب سونغ ونلاقي الموظف قاعد قدامها مرعوب لأنه ما خلصش المشروع المطلوب منه، وبيحاول يعتذر، لكنها بتفاجئه بردة فعلها الهادية وبتقول له ياخد وقته. فيستغرب جدا لأنها ما عصبتش ولا عملت له حاجة، لكن بعدها بتطلب منه طلب صغير ويكون سر بينهم، وهو إنه يجيب لها كل المعلومات عن تحركات الأمير إياد لأنها ناوية تتجوز. الموظف بيخرج مصدوم، لكنه في نفس الوقت بيحس إن ده دليل إنها بدأت تثق فيه، فبيتحمس ويعمل اتصالات كتير لحد ما يجمع كل المعلومات. بعدها بيسلمها للمساعدة ويكون فخور بنفسه. بعد يومين من آخر مقابلة بينهم بنشوف إيان بيركب حصانه، فجأة يسمع صوت حصان وراه، ولما يلف بيلاقي سون
اللي بتخبره إنها اشتاقت له كتير. بعدها بتمشي فيضحك على تصرفها وبيفتكرها صدفة، لكن تاني يوم وهو قاعد عم ياكل لوحده بتخبط عليه سونج وبتدخل، ولما يقوم تسأله لو كان رايح ملجأ القطط، وتبدأ تذكر له أسماء القطط اللي بيحبها فينصدم ويفهم إنها بتراقبه، فيزعق لها إنها تجاوزت حدودها مع شخص من العائلة المالكة، لكنها بكل براءة بتقول إنها عملت كده علشان تخليه يحبها ويوافق على الجواز، وده بيخليه يضحك على جرأتها. بعدها بيوم وهو سايق عربيته يلاقيها ماشية وراه، حاول يتجاهلها ويمشي، ولما بيروح السينما بيلاقيها سبته وتسلم عليه لكنه يسيبها ويمشي. وتاني يوم الصبح تلحقه وهو عم يجري وتقول له إنها وحشته وتقترح يجروا سوا. بنشوف سون في مكتبها مرهقة وواضح إنها ما بقتش تنام كويس بسبب مطاردتها لإيان، وفجأة يتصل بها أخوها وبيبان من كلامه إنها مع علاقتها مش كويسة، وبيقول لها تجهز نفسها لموعد مدبر. بنفهم إن في ناس في عيلتها عايزين يخلصوا منها، وبعد المكالمة يوصل لها تهديد إن أبوها ممكن يقفل الشركة لو ما راحتش الموعد، فبتضطر توافق. في الموعد تقابل شاب اسمه جون، أول ما يشوفها يمدح جمالها وذكائها لكنها ما بتردش وترد عليه بطريقة جريئة بتخليه يتوتر ويزهق لحد ما يقرر بنفسه إنهم مش مناسبين للجواز. في نفس الوقت هيون بيشوفهم مع بعض، ولما يرجع الأمير يحكي له يقول له أن سونغ واضح أنها ما ضيعتش وقت وراحت تدور على فرصة تانية بعد ما اترفضت منك. أما عند يون بنشوفها بتفتكر لحظة قديمة مع جوزها، ونعرف أنها كان ناوي يتنازل عن العرش لدرجة أنه كتب خطاب رسمي وخدمه يعلن فيه عن تخليه عن منصبه، وده بيوضح أنه في أسرار كبيرة وخطط بتحصل في الخلفية ممكن تقلب كل الأحداث. وبنعرف أن زوجة الملك وقتها فقدت أعصابها تماما لما عرفت أنه ناوي يتنازل عن العرش، بتقول له بمنتهى القسوة أنها تفضل تشوفه ميت ولا أنه يتنازل عن منصبه، وكل ده طبعا علشان ابنها هو اللي يبقى الملك. بعدها تمسك الخطاب اللي كان كاتبه وتحرقه قدامه فيغضب جدا من تصرفها، لكن لما ينادي عليها ما بتردش وتمشي. وبعدها مباشرة بتحصل الحادثة اللي بيموت فيها الملك، وده بيخلي الموضوع كله شكوك وأسرار من البداية. تاني يوم بنشوف ديون وهي بتجهز ابنها الصغير لحفل تكريم مهم، وبتحاول تشجعه ليكون قد المسؤولية، وبتبقى مبسوطة أن إيان مش موجود لأنها شايفة أنها فرصة لابنها يثبت نفسه من غير ما يكون في ظل عمه الكبير. لكن يحدث العكس، إيان بيكون شايف أن الطفل لسه صغير ومش حيقدر يتحمل الضغط لوحده، بيكون واضح عليه التعب لدرجة أن هيون بيلاحظ ده عليه. في نفس الوقت سونغ كمان بتجهز نفسها علشان تحضر نفس الحفلة، ومساعدتها بتحاول تمنعها تلبس حاجة ملفتة للأنظار لأن في مصورين كتير، لكن سونغ بطبيعتها بتحب تلفت الأنظار ومش بتسمع الكلام. يبدأ الحفل وسونغ بتوصل مع مساعدتها، وعلى الجانب التاني الطفل الملك بيكون متوتر جدا، والمساعدين بيحاولوا يطمنوه إنهم حيتصرفوا، لكن فجأة يظهر إيان ويبان إنه ما قدرش يسيبه لوحده في يوم زي ده، خاصة إنه عارف إن الطفل اتصل به لأنه خايف. ولما يدخل القصر الحراس بيحاولوا يمنعوه لكنه هو يصرخ عليهم ويأكد أنه هو الأمير، فبيخافوا بيعتذروا فورا. بعدها بيروح الطفل ويطمنه لما يمسك إيده ويمشوا سوا وسط الحضور. الطفل بيهدى شوي وسون بتكون وسط الناس وبتفضل بتراقبه بإعجاب. خلال الحفل بيتم تكريم عدد من الشخصيات وتكون سونغ واحدة منهم، ولما تطلع بتستلم الجائزة بتغمز لإيان وتخبره أنه وحشته كتير لكنه ما يتفاجأ لأنه تعود على تصرفاتها. في مكان تاني بنشوف مينو هو في مكتبه بيبص لصورة سونغ وبيبان عليه الإعجاب بها. بعد الحفل سونغ بتقرر تاخذ إجازة من الشغل علشان ترتاح شوي، لكنها بتقابل مين ويخرجوا ياكلوا سوا، والموقف بيكون فيه خفة دم لما تفضل لابسة الطاقية اللي أخذتها من الملك، ومين بيسخر عليها ويهزر ويقول شبه الأناناسة، لكنها بترد عليه بثقة وتخبره أنها شبه الأناناس الجميلة، وده بيرجع به لذكرياتهم أيام المدرسة لما كانوا بيتدربوا على الرماية. في نفس الوقت إيان بيكون تعبان جدا ومساعده بيحاول يقنعه ويروح المستشفى لكنه بيرفض علشان ما يخليش ديون تعرف. لما المساعد يخرج من الجناح في الفندق تدخل سونغ هناك، وبعد ما تعرف انه تعبان بتتصرف بسرعة وتجيب له دكتور اللي بيطمنهم ان الحالة بسبب ارهاق شديد. وسونغ بتطلب من الطبيب انه ما يقولش لحد انه الامير مريض فيوافق ويمشي. في القصر ديون بتكون غاضبة وهي بتقرأ الاخبار وبتصرخ على ابنها لانه كلم عمه وبتصفه انه ضعيف زي ابوه زمان. رغم محاولة مساعدتها تهديها نرجع للفندق، سونغ بتكون معاه هيون وفجأة يطلب منها تمشي بسرعة لأن ديون جاية فيخبيها ويفتح الباب، لكنه ما يقدرش يمنع ديون اللي بتدخل بعصبية. لما تدخل
يدخل على إيان يطلب منها تستنى برا لحد ما يجهز، لكن وهي خارجة بتلاحظ شنطة سون فتشك وترجع تفتح الباب تشوفهم سوا فتفهم الموضوع غلط فتغضب جدا وتهدده إنه حيتحاسب على اللي حصل. ثاني يوم سون بتصحى على مكالمة من مساعدتها وهي مرعوبة، ولما تفتح الموبايل بتلاقي الأخبار مولعة وكل الصحف تتكلم إنها كانت في موعد غرامي مع الأمير إيان وبيوصفوها إنها حبيبته السرية، وفي شائعات كمان إنها حامل بسبب دخول دكتور عنده. الخبر بيصدم الكل خاصة أخوها ومراته اللي يفهموا إنها كانت بترفض كل العرسان علشان كده، بينما مساعدتها بتكون منهارة وغاضبة من الفضيحة. لكن سونج يا جماعة بتتعامل ببرود وبتقول مين اللي حيصدق الهبل ده، رغم أن الوضع بدأ يكبر في النهاية. إيان بيروح بيقابل سونج بنفسه ويعتذر لها عن اللي حصل، لكن المفاجأة أنه يطلب منها تساعد لأنها هتبقى مراته، وده بيكون ختام قوي للحلقة الثانية يسيرنا قدام تطور غير متوقع في العلاقة بينهم وبداية مرحلة جديدة تماما. وهنا نكون وصلنا إلى آخر الملخص، لا تنسوا تشتركوا في القناة. إلى اللقاء، سلام.